الله بقال لخبطه دي ليه ياللي خاطفني يا ريت تقول لي ايه حصل لي على كده بقى دلي بالملي اللي انا عشت احلم بيه بالنوم وليله اخدتني على مشامي وكنت راضي ده احنا يا دوب بنقول يا هادي امال لو فات شهر هيحصل ايه هاميس هاميس العيد احلى مع هاميس العيد احلى مع هاميس ربي العيد احلى واجمل مع هاميس طبعا العيد جميل مع هاميس طب واحده واحده وبلاش كل ده يجي مره واحده لا تجنن كده لو ده النظام معاك بالشكل ده ما اقدرش يا دكتور احمد في رساله جايه لك من بكار رئيس حسني مشي عشان كان عايز يقضيها توريث وانا بحبك عشان انت على الشركه حريص كانك بتزف عروسه واي عريس ومني تحيه لبكار عشان خاطر شركه هميس يا هميس يا هميس يا هميس احنا معاك يا نعيد ونيس ايوه بقى هميس رابط ده حلم ولا ده قول لي ايه لا شيء خيالي قلب لي حالي حيرني ما اعرفش مالي غيرني ولا داري بقيت كده ليه بالذمة في الدنيا دي بسرعة دي حد امن له مش عارف وابن اطمن له انا خايف ما استحملش اللي انا فيه هميس ترافل بتقول لك تعالى هميس عايز سعيد هميس شركة هميس مش تقدر تغمض عينيك من كتر الرحلات احنا مش عاوزين نسافر بعد كده الا مع هميس ترافل ما فيش احلى من هميس اساسا شكرا دكتور احمد طب واحده واحده وبلاش كل رايكم في كيلي وارك النهارده الله يطمنك يا طنط لقيناهم السنه دي عاملين لنا كحك العيد بقى واحنا رايحين الرحله معاهم بصراحه يعني انتوا فاجئتونا هابي ايت ويز راميس هميس ترافل فعلا رائعه شكرا هميس ترافل راحه نفسيه هميس ترافل از ذا بيست يعني بصراحه في الموضوع ده جسديه اي لاف يو هميس كل سنه وانتم طيبين فوق الخيال كات ما تيجي هنا وانا احبك عشان عايشة على حسك حبيبي ده انت الدنيا وانا موت لو غيري مسك ما تيجي هنا خد فكرة ده انا بالنسبة لك بكرة استاذة في الدنيا مذكرة كمل روح ده انا نصك ما تيجي هنا وانا حبك انا عشان عايشة على حسك حبيبي ده انت الدنيا
احيا وانا موت لو غيري نسى. ما تيجي هنا خد فكرة ده انا بالنسبة لك بكرة او استاذة في الدنيا مذاكرة كمل روحك ده انا نصك. ما تيجي هنا وانا احبك عشان عايش على حسك حبيبي ده انت الدنيا وانا موت لو غيري نسى. ما تيجي هنا خد فكرة ده انا بالنسبة لك بكرة او استاذة في الدنيا مذاكرة كمل روحك ده انا نصك. عيد سعيد وجميل جدا مع هميس. التسكين كان 5 دقايق بالظبط. عيد سعيد مع هميس. رحلة حلوة. بحب هميس. ما كنتش متخيل ان هميس من الصور القيدة. ثانكس هميس. احسن رحلة رحتها في حياتي. بحب هميس. عيد كان حلو احلى عيد صراحة. مبسوطين جدا مع شركة هميس. مش عارفين نقدر تعبكم ده ازاي ومتشكرين جدا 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 ليكم. اه احلى مع هميس. بجد شركة ممتازة. ابو واحدة واحدة وبلاش كل عربي. احنا اتنا بنحب هميس. هي بتشكر فيك قوي. احنا بنحب هميس. هميس.